الشعر اللي يمدها من الوقت مخفي ما فيه شكه بس فيه ارتياحي كثر القصايد فيه كثر المشاريه وانا ما احب اصير شخص انفتاحي وترى القصيده اللي يبين معانيه ياتي مثل حلوى العدوده القراحي اما بعد يا صاحب بان خافيه مثل الحمام اللي مع الصبح ناحي الحب مثل الموت ما فيه تنويه وبعض العرب يشكي ولو كان صاحي والحب لا منه وصل عند رعيه الروح تنفض مثل نفض السلاحي ذكرتني بلي من العام ناسيه اللي ملك قلبي بليا ارماحي لقيت له ظهري ولقى على بيه ما يدري انه عز نفسي صلاحي ماني من اللي كل واحد يقديه عقلي معي والقلب بين البراحي وربي هو اللي كل ما جيه داعيه يعطي ولا نرجي كفوف شحاحي سلامتك الله يسلمك صحة أبدانكم جميل.